السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفي يا شافي، اللهم لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. صدق الله العظيم. السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس؟ كل شيء بخير؟ الأحوال والوليدات كل شيء لاباس؟ الحمد لله. شكرا لكم البنات من جديد، كنشكركم دائما على التشجيع ديالكم ليا وعلى الدعم. البنات، اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اللي هي تحت طلب السيده ام وليد. عندها واحد الكحه اللي منذ اسبوع وهي كتاخذ علاجات وباقي ما جابش الله الشفاء، وطلبت مني باش نقدم ليها شي وصفه خاصه بالبرد. عندها السعال بزاف، ما كتقدرش تنعس بالليل، وكان عندها صعوبه في اخراج البلغم. المهم هذه الوصفه راه فعاله، هي اللي كنستعملها انا دائما في الموسم ديال الشتاء، بالاضافه لواحد المشروب غنعطيه لها ان شاء الله وغيجيب الله الشفاء. البنات حاولوا تقيدوا معايا هذه الوصفه واستعملوها الاباء ديالكم، الازواج ديالكم ليكم نتوما، راه وصفه مهمه جدا، وانتم غتشوفوا معايا المكونات ديالها وغتشوفوا بنفسكم. بالنسبه لمكونات هذه الوصفه البنات، عندنا الشريحه راه مذكوره في القران، وحنا كنعرفوا الفوائد القيمه اللي فيها، فهي غنيه مضادات الاكسده، فيها العديد من الفيتامينات، فيها العديد من المعادن، هي مفيده للمرضى، للناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم، الناس اللي عندهم مشاكل في القلب والشرايين، الناس اللي عندهم تقرحات في الامعاء وعلى مستوى المعده، الناس اللي عندهم مشكل ديال المفاصل. هي بالموازاه مع مواد اخرى عندها العديد من الفوائد والعلاجات، اللي هي بصراحه الشريحه مكون رئيسي ومهم في هذا فصل الشتاء، خاصنا نستعملوه في بزاف الوصفات، راه كيعطي واحد الفعاليه. بالنسبه للمكون الثاني البنات هو حب رشاد او القثاء، بالنسبه للبنات اللي ماشي مغربيات، القثاء او حب رشاد والزبيب احنا كنعرفوه، او العنب المجفف، والعسل الاسود، هذا راه معروف في كل شيء. البنات كناخذوا 7 الحبات ديال الشريحه، نص معلقه صغيره ديال حب رشاد، معلقه كبيره ديال الزبيب، ومعلقه صغيره ديال العسل الاسود. 7 حبات ديال الشريحه، معلقه صغيره ديال حب رشاد، معلقه كبيره ديال الزبيب، ومعلقه صغيره ديال العسل الاسود. البنات انا باش ما نطولش عليكم، غتاخدوا مقيله صغيره، ها هي بحال هذه، هانتوما شوفوها مزيان بحال هذه، غادي تستعملوا فيها فقط الزبيب، معلقه كبيره ديال الزبيب، ومعلقه صغيره ديال حب رشاد، ومعلقه صغيره ديال العسل الاسود، وغادي ديروا معلقه كبيره ديال زيت الزيتون. انا راه سبق لي وجدت الخليط، غادي تخلطوا هاد العناصر فيما بعضها مده ديال 3 دقائق. غادي نمزجوا هاد العناصر تحت نار هادئه. البنات قلنا باش نعاود معكم البنات باش ما تنسوش المقادير: معلقه كبيره ديال الزبيب، معلقه صغيره ديال حب رشاد، ومعلقه صغيره ديال العسل، موازاه مع معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وغادي نديروا هذا الخليط تحت النار مده ديال 3 دقائق. من بعد 3 دقائق نحيدوه ونخليوه حتى يبرد شويه، ما يبقاش سخون، يبرد. وغادي تشوفوا معايا الطريقه البنات. كناخذوا الشريحه، ها هي، حاولوا تاخذوها شويه كبيره البنات باش تلقاو لي سباس فين تدخلوا الوصفه. كنفتحوها على هذه الطريقه، انا راه سبق لي وفتحتها بحال هكذا، وكنحاولوا نملؤوها بهاد العناصر. هانتوما البنات كتحاولوا، شوفوا ها هي حليتها، وكديروا فيها هكذا هاد العناصر، كنملؤوها بهاد الطريقه وكنجمعوها. شفتوا معايا البنات؟ كنرجعوا هذيك وكناخذوا ثاني الاخرى. ها هي سياره حليتها باش ما نطولش عليكم الفيديو، راه حليتها هانتوما. وكنبقاو البنات بنفس الطريقه حتى هانتوما شفتوا معايا الطريقه، انا درت لكم الثانيه، وكنحاولوا نجمعوا لها شويه الفم ديالها، كنحطوها وكنبقاو بنفس الطريقه. هانتوما سياره حليتها باش هانتوما، وكنعمروا. وصفه جميله جدا ومفيده، غتفيد بزاف الاشياء. هانتوما هكذا، وغادي تبقاو بنفس الطريقه. البنات قبل ما ندخلوا الفراش ديالنا، قبل ما ننعسوا، غادي ناخذوا وحده كناكلوها وكنعسوا فقط، ياك. وهاد الوصفه غادي نستعملوها بالموازاه مع واحد المشروب
مشروب اللي هو كناخذوا 7 الحبات ديال القرنفل. 7 الحبات ديال القرنفل، ها نتوما البنات كناخذوا 7 الحبات ديال القرنفل وكنديروهم مع ماء دافئ وكنخلطوا شويه هذا المنقوع وكنخليوه حتى الصباح. شفتوها البنات؟ كتخليوه هذا المنقوع حتى الصباح. هذاك القرنفل كيطلق هذوك المواد اللي فيه وهذاك المشروب منين غادي نفيقوا ان شاء الله في الصباح غادي نشربوه على الريق. غنصفيو هذوك العويدات غادي نحيدوهم وغادي نشربوا هذاك المشروب على الريق. بالنسبه لهذه الوصفه راه عندكم 7 ايام حيت فيها 7 الشريحات، كل ليله كناخذوا وحده. وبالنسبه لهذا المنقوع ديال الشريحه ديال سمحوا لي ديال القرنفل كناخذوه مده 3 ايام. كان في الليل كناخذوا 7 الحبات كنديروهم في الماء دافئ وكنغطيوه وكنخليوه حتى الصباح. كنحيدوا العويدات نصفيوهم ونشربوا المشروب ديالنا. هاد الوصفه كنستعملوها لمده 3 ايام. وتاكدوا اخواتي اخواني ان ما غاديش تبقى ان شاء الله الكحبه غتحيد والبرد والمخاض والانف ما غاديش تبقاو تحسوا حتى شي مشكل حتى شي اختناق. الكحبه غتزول تقريبا اليوم الثاني اليوم الثالث. والله يجيب الشفاء للجميع. وشكرا لكم البنات، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه قادمه.